صباح الخير الغزالات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ المهم عاود صورت لكم البارح كنت عيانه، درت واحد لاسيست ونعست حتى ل 9 يمكن. المهم ديك الساعه فاش كنت حطيت لكم واحد لا فيديو ديال طريقه تحضير المايونيز، هذيك الطريقه راها جد سهله. المهم اليوم نهار جديد ان شاء الله نكمل معكم لا فيديو اللي بديت البارح. اليوم غادي نتوصل بالثلاجه الجديده وعندي الروينه عاوتاني شقلابه في الكوزينه. المهم هنايا الكونجيلاتور اللي كان عندي درتو البارح حيت قطر دابا هبط ليا كاع الماء كامل. غادي نهبطو هذا الصراحه غادي يترمى، ما يمكنش يعطيه لشي حد لحقاش غيبان لكم هنا الفوق شويه مصدي وصافي، يعني دوز الوقت ديالو وتكرفس بالبيان. هذا كان عند حماتي منين جيت لقيتو عند الراجل اللي خدام به. وبالنسبه للثلاجه صدقتها، كنت غادي نبيعها الساعه صدقتها لانها مهرسه من الفوق وما غاديش تجيب لي زعما شي ثمن مناسب، فعطيتها لواحد لا بيرسون يستافد منها. وانا راه عندي واحد الثلاجه هنا البنات، هذه كنت شريتها لخويا صغيره، حطيت فيها داكشي باش ما يخسرليش. هذه عمري ما شعلتها البنات، باقا قلت لكم البنات انا دابا دايره الديباناج بهاد الثلاجه عندي صغيره باقا جديده. هذه عندي البنات عندي بالتيكي ديالها، هذه كنت شريتها لخويا وما كتبش انني نصيفطها للمغرب. كان واحد الجار ديالي يلاه سكن هنا وجاتو الخدمه في مدينه اخرى وكان خصو يبيعها، يعني باعها لي بواحد الثمن رمزي اللي ما تخيلوش البنات. راه اول مره نشعلها واول مره تشعل عندي، طاني بالتيكي ديالها بالكرتونه ديالها بكل شيء. وكما كتشوفوا صغيره بزاف، كما كتشوفوا راها صغيره بزاف البنات. راني درت فيها كلشي باش ما يخسر لياش حتى في الكونجيلاتور. المهم على ما نخدم ثلاجه جديده وان شاء الله هذه جوبونس غادي نبيعها، يعني ما عندها لاش تبقى لي هنايا، غادي تعطيني بزاف ديال ليسباس. المهم الروينه عندي في الكوزينه البنات، كنتسناهم يجيبوها وان شاء الله نكمل معكم هاد لا جورني. صافي البنات، من بعد ما تغديت وساليت نط باش غادي ندير واحد لو سوان هكا لشعري ندهنو. لحقاش هاد الايام كنجرب واحد لي برودوي اللي كيطولوا الشعر و ميم طون شعري بدا كيطيح ليا من ديك الصباغه الزوينه اللي كنت درت ليه الاكسيون. راه كنت هضرت على ديك الصباغه في واحد لا فيديو، فقلت غادي ندير واحد لو سوان شعري ونكمل هكا شغالي ترونكيلمون. فصون عليا ترانسبورتور دي اش ال، وهذا جو بونس كو جاوني من الموقع ديال نيو شيك اللي هو موقع اسيوي. انا الصراحه المواقع الاسيويه من غير الي اكسبريس هو اللي فيه تجربته، غير الي اكسبريس. المهم هذا هذه شراكه البنات، يعني اتصلوا بيا واقترحوا عليا انني نتيستي عندهم دي برودوي تقريبا واحد القدر مالي. قالوا لي اختاري البرودوي اللي بغيتي زعما تيستيهم وتهضري عليهم بشي فيديو سواء عجبوك او ما عجبوكش. دونك هادشي اللي كاين. وبما انني كنصلح في الكوزينه البنات ودوك لي زوتوكولون الكارلاج اللي بغيت ناخذ كنلقاهم البنات، مي ما تلقاش اللون يكون سامبل اللي غيمشيني مع الكوزينه. اما كنلقى فيهم الكحل بزاف اولا كنلقى فيهم بزاف ديال الالوان. ما لقيتش اللون كو سوسوا سور انترنيت اولا في لي ماغازان اللي غيجيني مع الكوزينه. انا ما بغيتش نغمق الكوزينه، هي عندي بيضه والحيط ابيض وبغيت شي كارلاج ما يكونش معيق، يكون خفيف. ما لقيتش. مؤخرا كنت لقيت واحد دي بلونش كيلصقوا مي جاوني غاليين بزاف في لو كلير، وباش يلصقوا انا ما عنديش الكارلاج طالع حتى للفوق، هاي خصني ندير شي سيمه بيضه من الداخل. المهم انا ما بغيتش ندير لي طرافو، دوكو خديت دوك لي زوتوكولون ديال لي سيت شينوا، خديتهم من عند يوشيك باش نتيستيهم. ما كنظنش غادي يقدوني، الا عجبوني غادي نكوموندي اللي باقي ليا. المهم هادو بزاف ديال البنات كانوا نصحوني في لي كومونتير، بزاف ديال لي يوتيوبرز بحال تنظيم البيت مع هناء كانت دارتهم في الكوزينه ديالها، وبزاف الناس قالوا لي علاش ما ديروهمش راهم سامبل وكيصدقوا. المهم انا غادي نجربهم ونقول لكم واش غادي يصدقوا ولا لا. الا صدقوا لي زوينين راه غادي نكوموندي لي ميم في عند نيوشي. دونك كومونديت 6 البنات، غادي نوريكم كيفاش دايرين. هما غير تيلصقوا هوب دايرين بحال هكا نورمالمون اوتوكولون 3 دي. غادي نحاول نلصقهم
ونشوف واش غادي يجيو زوينين بالفعل، واش كيتنيطويا ولا لا. وديك الساعه غاديه نقول لكم الراي ديالي الصريح فيهم. فوالا دونك هادو راه كاينين في الموقع ديال نيوشيك. غادي نخلي لكم لو لين في لا باغ دانفو، يعني البنات اللي مهتمين وتيقلبوا على هذا النوع ديال لي زيتوكولون باش يديروهم في الكوزينه اولا شي حاجه تو سامبلومون طلع لكم في راسكم بغيتو تغطيوه. عندهم الاشكال والالوان من هذا النوع. فوالا دونك دابا كما قلت لكم غادي نمشي ندير واحد لو سوان شعري. من بعد خرجت هاد العزافه ديالي عزافه تيليسكوبيكا البنات، يعني كطوال وكتقصر باش كندير هكا لي كوان ديال لي طوال داغيني. الا كاين شي حاجه مره هكا كنتفكرهم كندوز عليهم وصافي. اي حاجه غادي نصورها لكم. نسيت البنات، كنت وريتكم داك لي زوتوكولون اللي توصلت بهم عند الموقع نيوشيك. راني بديت اول تجربه. المهم كنتمنى انني يعني نقاد اليوم غيبقاو لي الصراحه شي بلايصات خاويين. غادي نعاود نكوموندي نفس لو برودوي. الصراحه سي فاسيل ا بوزي وما كيبانش نهائيا راه لاصق البنات. المهم خصكم تعطيو غير الوقت. انا قطعت هنايا كنت غادي ندير كارثه. المهم هادشي غادي نعاود نصبغوه هنايا. المهم الصراحه جا سامبل هادشي اللي كنت كنقلب عليه. فوالا ان شاء الله فاش غنكملو راه غادي نوريه لكم اكيد. المهم شوفوا روينتي البنات، الثلاجه ديالي هي وصلت. غادي نوريها لكم فاش نفتحها. المهم غنيطويي هادشي هذا. الحمد لله الصراحه السيرفيس ديال سي ديسكونت ما عمري ما شفت بحال السيرفيس ديالهم. كيطلعوا لك حتى للدار البياسه اللي بغيتي، ولا عندك شي حاجه كترميها كياخذوها، خصوصا الالكترونيك. مع العلم انني فاش كومونديت الفريغو جي با مونسيوني لو فيت انهم ياخذوه، حيت كانوا عندي جوج الا عقلتو. عندي فريغو وكونجيلاتور. الفريغو عطيتو والكونجيلاتور بقيت واحله فيه. دابا كنت غادي نهبطو اليوم باش نرميه، ومنين قلت ليه راني صافي ديكونجليتو غادي نرميه هزو حيت هما كيستافدوا منهم كيعاودوا يصايبوهم. اصلا خدام غير هو، راكم شفتوا الحاله ديالو صافي مسكين دوز الوقت ديالو. الصراحه هناني منه. والسيد اللي جابوا لي صدق عربي ادخل شاف الطاجين بقى تيشوف المهم غادي نجمع هادشي البنات وغادي نوريكم الفريغو اللي اختاريت للكوزينه ديالي ان شاء الله. شوفوا شحال ديال ليسباس ولا عندي البنات ان شاء الله. ملي غندير شي طبيله هكا نبقاو نفطروا هنايا وداكشي غادي نبدل هادشي كامل. الشرجم راه باقي ما كملتلوش الصباغه، خصني نصبغو شي بلايص خصهم يتصبغوا، ونغسل الدجاج راه حالته. المهم غادي نقاد هادشي مزيان ان شاء الله وغندير لكم جوله كامله مقبوله. غير صبروا عليا بزاف الناس كيقولوا لي فين هي الجوله ديال المطبخ. ان شاء الله غادي نديرها لكم. هاد الطبيصلات اللي كتشوفوا هنايا هادو غنهبطهم، حيدتهم يعني ما كنستعملهمش، عندي غير زايدين. غادي نهبطهم لاكاف هكا تكون عندي شي عراضه ولا هذه ربما نحتاجهم. وهادو لي تروك اللي غادي نديرهم تحت بلان طرافاي باش نبقى نلصق البريز ديال الضو. كنت شريتهم وبقاو ليا هنايا. فوالا كما كتشوفوا البنات راهم اونبالي مزيان. هادشي فاش كيعجبني عندهم. وما عمرني وقع لي شي مشكل ديال ليفريزون اولا شي حاجه. وحتى الا كانت شي حاجه ناقصه كيصيفطوها لك، كتصيفطي لهم ايميل. وملي كتوصلوا بشي حاجه من عندكم 15 يوم باش تقولوا لهم راه شي حاجه سافا با اولا باش تبدلوه. هما كيخلصوا داكشي ديال الغوتور ايتو. شنو بغيت نقول لكم، انا كنسكن في الديرني ايطاج البنات، وطلعت سالم ما مضروب ما حتى شي حاجه. حيت خرجت وقفت شفت غير راجل واحد قلت او كي غاديروا غادي يهزو، لحقاش انا في الديرني ايطاج كاينه لاسانسور دخل ليه اوغوزمون في لاسانسور. ولكن انا في لاسانسور الاخراني لاسانسور في ليطاج الاخراني ما قداميش لاسانسور، خصني ننزل ليطاج اللي تحت مني في 5 ايطاج. دوكو عندهم واحد لاباراي فيها الروايد كيحط فيها مثلا الثلاجه وهي كتبقى تطلع درجه بدرجه. ما عرفتش كيفاش نشرح لكم الصراحه. تري افيكاس. الناس اللي كيشريو هكا دي تروك ا غران فوليوم اللي كيكونوا كبارين ما يضربوا لكم ما حتى حاجه. زعما انا اول مره نشوف هذه القضيه ديال ليفريزون عند شي ليفرور بحال هكا. صراحه شوي فريمون ساتيسفيت، لان فايته كنا شرينا في الدار القديمه شي حاجه وتبوطات لينا من الجناب على ود الدروج. فان بريف فوالا دونك غادي نديباليه ونوريه لكم. عاودت رجعت لكم البنات. المهم الثلاجه هي هذه، اختاريت اللون الاسود كنوع من التغيير. ويلا ركبت لي هذوك لي بواني لانهم ما كانوش مركبين. كما كتشوفوا لتحت كاينه الكونجيلاتور والفوق كاينه الثلاجه. غادي نفتحها نوريها لكم. كما كتشوفوا كيفاش دايره من داخل وفيها ليسباس البنات
انا كنت خايفه غير تكون صغيره، واخا شفت لي ديمونسيون داكشي ما كنعرفوش الحاجه حتى كنشوفوها. المهم هنا فيه هذاك لو باك ديال الخضره لتحت، وهنا كما كتشوفوا لي زيتاجير. هنا فين كاينه الضوء ليد، وكاينه يمكن شي جو سي با كنت قريت شي حاجه. المهم جو في غنشوف الكاتالوج كوم لو فو. وهنا كاين بلاصه البيض، الريزرفوار ديال الماء، وهنايا فين كنديروا القراعي. ولتحت كما كتشوفوا هنا كاين الكونجيلاتور، كاينين سي ان كونجيلاتور ارموار لتحت، يعني بالنسبه لي رونجمون سي بلو براتيك، وحتى في النيطواياج. دونك هنا فين كديروا داكشي ديالكم كونجلي، لي فريت، لي اللحم. فوالا، وهذا هو الستيل اللي كنت باغا البنات، وهو اللي خديت. قولوا لي الراي ديالكم كيفاش جاتكم وكيفاش جاتكم الكولور. الاغلبيه كنشوفوا الابيض الاحمر، الانوكس، حتى الانوكس زوين، مي اختاريت الكحل. فوالا صافي البنات. المهم هاد لا دومي جورني دوزتها غير كنتسنى فاش يجي ونركبها، وحيدت داك الكارطون وداكشي. عندي بزاف ديال الازبال ديال الكارطون غادي ننزلهم حاشاكم، وغادي نجمع الدروج، لان الثلاجه الكونجيلاتور الاخر اللي خداه مع كان باقي ما تسقطرش مزيان من الماء، وسخ ليا الدروج. دونك مع الجيران وداكشي ضروري غادي ندوز عليه واحد الشفيفه هكا ونشطبو ونجمع الكوزينه، لان عندي الروينه هنايا. وصافي غنرجع نكمل معكم ان شاء الله لا جورني. دونك بالنسبه للاخوات اللي غيسولوني على الماركه، هي كونتينونتال اديسون، نفس الماركه اللي عندي ديال الميكرو اوند اللي كنتو شفتوه في واحد لا فيديو. صراحه خرجت لي زوينه، داكشي علاش زعمت وعاودت خديتها. عندي هذه سنين وباقي جديد، باقي زوين، الكاليتي ديالو كنمسحو ونعاودو، عمرو ما تجرد ليا ولا وقعت لي فيه شي حاجه. فوالا. والثمن ديال هاد الثلاجه البنات 300 اورو، 3000 درهم مغربيه، 60 اورو. كاينه جميع الاثمنه الصراحه في لو سيت ديال سي ديسكونت. كاينه 200 اورو ثلاجه كبيره، وكاينه الماركات الاشكال والانواع، خصكم تختاروا على حسب الجيب ديالكم وعلى حسب الكاليتي وبزاف ديال الحوايج. يعني انا حاولت ناخذ بين وبين، وهاد الماركه كما قلت لكم فايته جربتها، وكانت عندي حتى الماكينه الصابون ديال هاد الماركه هذه ديال حماتي. دونك داكشي علاش عاودت خديتها. ماركه زوينه وفيها لا غارونتي، الا وقع شي مشكل ولا هذا كتقدروا تلقاو فاسيلمون لي بيس ديالهم. دونك فوالا. ولا بغيتو نخلي لكم الرابط ديريكت ديال هاد الثلاجه اللي انتريسي انها تاخذ هاد الثلاجه، نخليه ليها ما كاين مشكل. فوالا. دونك بقاو معايا، وكنتمنى ان الفيديو تكون خفيفه على قلوبكم وتعجبكم لا جورني ديالي ان شاء الله. ورجعنا للثلاجه مره اخرى. المهم البنات مسحتها غير بالفينيغر من الداخل، لان كتكون فيها الغبره وواحد الريحه، راه كتعرفوا من الحاجه اللي كتكون جديده. بالنسبه للفات انني نشعلها، قريت داك لو كاتالوج، لحقاش الموتور جديد نقدر نشعلها من ساعتين، سورتو الا كانوا جابوها في الكاميون واقفه. شنو درت؟ عيطت للترونسبورتور وسولته واش كانوا جايبينها، يعني حط لها ناعسه كامله في الارض، اولا جابوها واقفه. قال لي 12 تقدري تشعليها لانهم جابوها واقفه. وصافي، حيت الموتور جديد ما كاين حتى شي مشكل. دونك كما قلت لكم مسحتها بشويه ديال الفينيغر من الداخل وصافي، ومن ساعتين ان شاء الله غادي نشعلها. قولوا لي، انا غنمشي نتقدم اليوم ان شاء الله، غيخرج راجلي من الخدمه غادي نمشيو نتقداو تقديه كبيره. قولوا لي الا بغيتو ندير لكم فيديو كيفاش نظمت الثلاجه الجديده. هنا البنات ما عاودتش صورت لكم من قبيله، اون فيت ما خرجتش، راجلي يلاه دخل عيان، يمكن نمشي حتى الغدا عاد نتقدى، حيت بغيت ندير لي غون كورس وما بغيتش نمشي بوحديتي. واصلا خصني شي دواء من لا فارماسي غادي يمشي يجيبوا لي دابا. صافي جمعت الكوزينه، باقي غير نلمع عليها، غنمسحهم البنات ندخلهم بلاصتهم، وغادي ندوز التجفيفه، وان شاء الله غندوز باش ندير نطيب العشاء شي حاجه فيت في. وصافي ان شاء الله غادي نكمل لكم الجزء الثاني ديال هذا الفيديو، يعني تسناو التكمله ديال هذا الفيديو. غنوريكم الثلاجه كيفاش غنظمها، والتقديه بطبيعه الحال لي غوتور دو كورس. وهنايا البنات امير يلاه دخل. كنت وصيتو الى داز عند الجزار يجيب شي حاجه، المهم لقى حتى يسد البنات، جاب لي وقيلا نص كيلو ديال لي زيسكالوب دو داند، وجاب لي هنا شويه د المركاز، وهنايا لا موس كما العاده لانها كتعجبو بزاف، انا كتعجبني الصراحه. ما عرفتش واش مزيانه الصحه ولا لا، ولكن بنينه البنات. البنات اللي عمرهم ما ذاقوها خصهم يذوقوا هاد لا موس هادي. وصافي غادي نشوف شنو غادي نطيب العشاء، باقا ما عرفتش شنو غندير العشاء. فينالمون البنات درت المركاز هو كيطيب، وهنايا درت الماء كيسخن، غادي ندير هاد لي باط هادو ديال
ديال البيض غادي نديرهم بالفرomاج اولا بلا صوص على حسب امير شنو بغا. انا بغيتهم بلا صوص ويمكن نديرهم بلا صوص ونزيد عليهم فرماج، مي هو كيبغيهم هكا مسلوقين بشويه د الملح والزبده والفرماج. صافي هادشي اللي كاين. صافي لي بات ديالي هما واجدين، وجدت هنا الطبيصلات والكيسان، وهنايا المركاز حتى هو واجد طيب مزيان. اي فوالا هذا هو الغدا ديال الغدا العشاء ديالنا البنات. غنمشيو نتعشاو قدام التلفازه وصافي. هذا مكان عندي الخبز داك البريكوي دايره في الفران غادي نخرجو دابا وصافي. ان شاء الله غادي نكمل لكم الجزء الثاني ديال هذا الفيديو، يعني تسناو التكمله ديال هذا الفيديو. غنوريكم الثلاجه كيفاش غننظمها والتقضيه بطبيعه الحال لي غوتور دو كورس. فكنتمنى الفيديو ديال اليوم تكون عجباتكم وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم. كنقول لكم الى الفيديو القادم ان شاء الله والسلام عليكم.